كانوا غادي ينصبوا عليا. المهم هذه نهار ولا يومين ولا 3 ايام، المهم هي واحد المدة ديال هما كيحاولوا يقنعوني، كانوا غادي ينصبوا عليا واحد خوتنا اللي دايرين راسهم شركه، وانا غادي نشرح لكم في هذا الفيديو كيفاش الشركات كينصبوا على ال YouTubers. المهم لا عقلتو هذه واحد 2018، 2019، 2020، 21، المهم نقول واحد 4 سنين، و les youtubeurs كيمشيو ليهم les chaînes تهاكينا بزاف، انا، امجد، بزاف ديال ال youtubeurs كبار صغار كانوا كيمشيو ليهم ال chaîne واحد 4 سنين بطريقة خياليه. الطريقة كانت هي كتجي عندك واحد الشركة في الايميل، كتقول لك السلام، حنا كذا كذا كذا، نعطيوك هذا الثمن، داكشي زويون مكتوب ناضي تيبان حقيقي، وبغيناك télécharger هاد l'application ولا هاد ال software ودير لنا فيه pub واللعيبات. ما كتيليشارجيه كيكون في داك ال file virus و كيهاكيو لك la chaîne ديالك، فهمتي؟ كانت الطريقة هي هذه. ومن بعد بداو كيعيقوا بهم الناس كذا، واخا هكاك باقي اللي كيتقولب كتمشي ليه ال chaîne كل مره، وهما كيستغلوا الطمع، ولاد الحرام عارفين اليوتيوب بنادم كيشوف الفلوس، cliquer télécharge. دابا ما بقاوش كيبغيو هاكا لك ال chaîne والجيميل ديسكورد، داكشي ما بقى عندهم ما يديروا به. دابا ولاو باغيين الفلوس نيشان، فهمتي؟ باغيين الفلوس، ولكن طريقه زوينة صراحه. كون ما كنتش يوتيوبر كون خدمت نصاب نبدا نستعمل. كنضحك كنضحك اخوت، شوف هادشي راه ما خدامش، جاب الله ندكي ويلي كنت مكلخ، ولكن راه الدراري ثقت فيهم ويلا كنت غادي نصيفط الفلوس. ولكن صبر صبر، صافي انا نشرح لكم كلشي كيفاش داز. مؤخرا كندور في الايميل، لقيت واحد الايميل ما مجاوبش، حيت الايميل عندي انا وعند العجل manager كذا اللعيبات، مرة مرة هو كيجاوب كيشوف اللعيبات، هذا ما مجاوبش. علاش؟ ما عرفتش علاش العجل دير خدمتك الله يرحم بها الوالدين، ناكلو طريف الخبز. وصلني ايميل من واحد الشركة ديال الحوايج اللي déjà خدمت معاهم، ولكن خدمت معاهم عن طريق manager اخر، فهمتي؟ المهم هذيك trip اخر نسى. السلام، حنا الشركة الفلانية كذا، عجبنا ال content ديالك، عجبنا ال style ديالك في انستغرام، تصاور، اللعيبات. هنا كاينه واحد اللعيبة اللي في شكال هاد ال collaboration بغينا نخدموها معاك من نيتنا، وعندنا فيها future وعندنا فيها واحد الامل كبير لينا والشركة واللعيبات، ومن غير انك غادي تستافد غير الحوايج بوحدهم غنصيفطوهم ليك، غادي نعطيوك ما بين 2500 دولار و 3000 دولار، يعني 2 مليون ونص، 3 المليون monthly. هادي راه قريتها حتى بغيت نصور هذا الفيديو، ما كان كيصحاب لي دفعه واحده، يعني عطيوك دوك الفلوس والحوايج وصافي. دابا يلاه كنقرا مزيان شو انا اكسبتيت ال offer ويلي ومسيني ولكن باقي جاي لداكشي. ها شنو غادي تستافد في هاد ال collaboration؟ المهم عطيني النقاط. كل شهر نعطيوك 10 ديال المنتجات، منهم حوايج، هودي، سراول، كاسكيطات، les accessoires، السبرديلات، exclusive discount code for your followers، يعني واحد ال code promo لل followers باش ليكم نتوما، فهمتي؟ كيشدوني منكم، يستغلوني من جي اش كاع كنتو نتوما تخور. غادي نديروا لك اشهار في ال site ديالنا وفي انستغرام ديالنا، donc غادي فهمتي مزيانه ليا حتى انايا، فهمتي؟ باش تقترح على شركات اخرين يخدموا معايا. salaire ديال 2 المليون ونص، 3 المليون كل شهر for 10 د les posts، يعني 10 د les posts في انستغرام بتصاور ديال حوايجهم. مزيانه، قلت انا هي مخيره، بالعكس انا ناخذها من نيتي ونخدمها ونكاع نانفيستي من دوك الفلوس في مصور باش نحط تصاور professionnel باش نشجع شركات اخرين وكذا، وانا اصلا كان كيعجبني نخدم les pubs من نيتي. المهم بزاف ديال الهضرة اخرى، انا جاوبتهم قلت لهم مرحبا بكم، شكرا على هذا ال offer كذا، let's go نخدموا. هما يقولوا لي شكرا على الجواب ديالك، ان شاء الله غادي نصيفطوا ليك. لا يا ربي انا باقي ويلي ويلي، سمعوا سمعوا الطمع، سمعوا. قال لك حنايا اسيدي كنفكروا كاع في المستقبل نصاوبوا واحد ال fashion tour، زعما بحال داكشي ديال عرض الازياء وكذا وداكشي ديال اللعيبات. المهم باغيين نديروا شي tour في بزاف ديال الدول، وغادي يكونوا فيه designers كبار، وغادي يكونوا فيه عارضين الازياء واللعيبات. وهاد الشركة صراحة تقدر دير هاد الشيء، فهمتي؟ يعني هي ماشي كبيرة بزاف من ال top 10، ولكن راه عندهم الفلوس باينه. غادي نديرو tour فرنسا، ميريكان، دبي، المهم UAE زعما الامارات، ولكن غالبا دبي وال UK، يعني اربعة الدول، فهمتي؟ كتشوف انت هادشي كتقول damn bro، هادو شركة ناضين، وانت غادي تكون معنا في كاع هاد الرحلات وغادي نتكلفوا لك بكل شيء. ويا كما قلت لكم الطمع الطمع كيزيدوا يطمعوك. ان شاء الله هاد ال collaboration غادي تبدا، وغادي نبداو بالثمن ديال 2500 دولار، 3000 دولار. ما عرفت علاش ما عطاوش ثمن واحد، كيفاش دابا 2500 ولا 2000 ولا 3000؟ وحده شدوا في وحده. غادي نصيفطوا لك ال contrat قريب، قراها عافاك بتمعن، زعما فهمتي بشوية عليك ويكون خير. صيفطوا لي ال contrat، ودابا اجي نشوفوا ال contrat كي دايرة تخرب. المهم انا ما غاديش نبين السمية ديال الشركة هنا اسيدي. في ال contrat هي فين كاين ال plan، بلاتي نوريكم. ها هي terms and condition. قال لك اسيدي هاد ال contrat كذا كذا كذا، المهم يابي كي يابي وكي يابي وكي يابي. قال لك اسيدي the delivery fee will be paid for by the model. دابا الساط كيقول لك ان livraison خص يخلصها الموديل، زعما هو انا دابا انا موديل. مشاو لاسوء انسان. شتي غير هاد le fait ديال انهم اختاروني انا كموديل، صافي باينة نصبها. كيفاش تختارني انا كموديل؟ تخلي الزبير هلال، تخلي الناس تما واعرين وغادي تختارني. وال delivery fee شحال هي؟ هي 100 دولار. انا ما قريتش هذا الشيء، انا كنت غير كنسيني، حيت اول حاجة عارف ان هاد ال contrat ما كونطراش، حيت صيفطوها لك file PDF وخصك تسينيها وتصيفطها لهم. يعني تقدر تسينيها غير ب Paint ولا Photoshop ولا، يعني راه ماشي normalement les contrats online. كي كيكون site موثوق ديال les contrats وكتسيني به وكتكون فيه الطبعة ديال الاخر وكيكون هو اصلا قانون مهم، يعني تقدر تنفعك في المحكمة وديك الحبس. هادي راه ما ديك حتى الروض، ما ديك الفين صاحبي، ما ديك حتى ال commissariat. ما راه باينة باينة تخربيقه، وانا هي سينيتها حيت تخربيقه. عندك نكون قوي. وبحال هاد الاغلاط هادو، بلاتي نشوف واش كاينه. شوف بحال هاد الاغلاط هادو دابا، contrat professionnel من شركة كبيرة غادي تمشي لدبي وديك لفرنسا ودايرين هاد الغلط هذا. شو هنا are give، دابا دي given ولا شنو هي؟ مقطعه الكلمة كاع ما كاملاش. راه الهرب صافي. انا عرفت هادشي ماشي هو هذاك، فهمتي؟ ولكن امنت مع، فهمتي، كيقول لك دير النيه، درنا النية حنايا، سينينا، كملنا، عمرنا داكشي كامل، date، sign. كيفاش غادي يخلصوك؟ دابا هنا دايرين لك طرق الدفع، كيفاش بغيتي تخلص، واش PayPal، Cash App، Zelle، Venmo، Binance، المهم كريبتو. عمرنا هاد اللعيبات هادو. 22 message داز بيناتنا، 22 message وحنا كنهضروا على ال contrat واللعيبات وكذا. بقيت نسولهم شنو نعمر في هادي، شنو ندير في هادي، هما كيجاوبوا بطبيعة الحال في ثانيه. اما هي شحال 10 سنين وانا كندير يوتيوب، عمر شي شركة د الاشهارات ما كانت كتخدم وكتجاوبك في ثانية ولا كتجاوبك في 5 دقائق. كتصيفط لهم ايميل كيعاودوا يجاوبوك، وراه ما يمكن. ولا بحال ال DM في انستغرام، قالوا لي عافاك سير ال site ديالنا واختار 10 ديال المنتجات اللي عجبك. انا داخل فرحان، فهمتي، كنختار نشوف هادي هادي كذا. حيت علاش؟ حيت هاد الشركة هادي راه déjà خدمت معاهم بصح وصيفطوا لي les produits ديالهم واختاريت وهادشي كامل داز. الفرق الوحيد اللي كان هو الفلوس، ما كانوش كيصيفطوا الفلوس، يعني كيصيفطوا لك غير les produits بوحدهم. عطينا l'adresse ديالك، ال full name كذا، عطيتهم داك الشيء. عندك يكونوا شي psychopathe، فهمتي، شي هاكر مخلط به شي serial killer يجي يقتلني. يا يوهان، عطيتهم ال size ديالي، عطيتهم التصاور ديال les produits اللي عجبوني. قالوا لي ها هنايا فين بدا ال plan. صيفطوا لي واحد ال reçu، ال reçu فهمتي كيبان professionnel. بلاتي نحاول ندرق الاخر. ها هو reçu بحال هكا، فيه الفوق ديالو كاين العنوان ديال الدار وداكشي، ديك ال livraison داكشي كامل، وهنا كاين shipping. بان لتحت مكتوبة هاي shipping. shipping الثمن ديالو 100 دولار اللي هو انا خصني نخلص، وانا ما كنتش صراحة في ال contrat. ناري يسمعني شي محامي ديال ال contrat تيقتلني. وانا نقول لهم do you mean I should pay for the delivery؟ واش كتقصدوا انني انا خصني نخلص livraison؟ وانا نكتب لهم عاوتاني message من بعد، قلت لهم but to be honest it's a bit unclear I've been صافي ندوي بالدارجه. قلت لهم ولكن بصراحة نكون معكم صريح، انا راه 11 عام تقريبا وانا كندير هاد ال domaine، عمري في حياتي ما خلصت livraison في شي collaboration ولا شي pub. هاد اللعيبة اللي درتو شوية sus، يعني فهمتي كيفاش ال plan. قلت لهم الا كان ممكن هذيك 100 دولار ديال livraison تحيدوها من هذيك 2000 دولار 3000 دولار اللي كتقولوا من شحال هادي من الصباح غتخلصوني، حيدوها منها وشكرا على التفاهم ديالكم. من بعد جاوبوني، قال لك حنا متاسفين لما كتفهموش كلامنا، حنا متاسفين، normalement حنايا اللي كنخلصوا les delivery وداك الشيء كامل، ولكن كاينين شي influenceurs ولاد، كاينين شي instagramers و models كنديروا معاهم، كنصيفطوا ليهم الحوايج، من بعد ما كيبقاوش يجاوبوا، كيصمكوا علينا. وهنا عندهم الصح، حيت هادو واخا نصابه وكذا، نساو دابا، نساو انهم نصابه. هاد اللعيبة راه بصح، انا كنعرف des youtubeurs كيديروها. ياك كضحك؟ كاين واحد ال youtubers كتصيفط لهم produit الشركة ما كيعاودوش يديروا ليها pub. انا جاوبتهم قلت لهم ان ال réputation ديالي مهمة بالنسبة ليا وعمري ما درت هاد ال plan في حياتي وما نقدرش نخدم ال brand كبيرة بحالكم، واخا هي ما كبيراش. المهم bla bla bla، الهضرة كذا، اللعيبة الثانية كندوي معاهم داكشي professionnel. الله يخلف على ال ChatGPT. وقلت لهم نقدروا نديروا contrat اخرى اللي ما فيهاش ال plan ديال نخلص livraison وتكون in a trusted platform to ensure legal protection for both sides. هاد اللعيبة هادي راه قلت لهم باش نبين لهم انكم راكم حمير، مصيفطين ليا ورقة مصاوبه ب Photoshop، Paint، شي designer بدولار Fiverr مصاوبها لهم. راه ما كونطراش هذيك. على العموم انا قادر انني نخدم 50% 50%، زعما تعطيوني 50% ديال الفلوس قبل ما نحط les posts، كملوا لي 50% الاخرى باش هادشي ما يكون لا تخاور لا والو. قال لك اسيدي هنا باش يعجبوك كيدويو باحترام، فهمتي، زويونين غزالين، ولكن الايميل ما بقاوش professionnel. دابا هاد اللعيبة هادي حتى هي plan. في الاول كانوا كيكتبوا لك ايميل، عرفتي ديك اللعيبة ديال hello فلان we are كذا. ولتحت ال signature. دابا ولاو كيجاوبوا بحال message في انستغرام، كيكتبوا لك داكشي عادي نيشان. حنا كنتفهموا هادشي اللي قلتي bla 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 bla، ولكن هاد القوانين strict من عند ال manager ديالنا، ما نقدروش نخالفوا الاوامر ديال ال manager، bla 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 bla. انايا هنا بديت كنتيق. هنا قال لي واحد الراس، شنو قال لي؟ قال لي ادم صافي شوف، عفط نصبه ماشي مشكل، عاد تستافد وانت راك حمار، ما نصباش راه مزيان، راه غادي يوصلك حوايج وانت عندك حوايج وعندك الفلوس وعندك promo code ال GH Gang. اش كان في حالكم؟ قلت لهم انا نثق فيكم ونامنوا بالله وغنديروا النية وغادي نصيفط لكم الفلوس من هنا يومين 3 ايام، حيت انا باغي ناخذ هاد ال collaboration seriously وكذا واللعيبه. لا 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 لا. هنايا فين هي خدمت شوية زويون، جاب الله درت هاد ال move. قلت لهم ما كرهتش انكم تعطوني شي preuve ولا شي دليل على انكم شركة بصح، راكم نتوما هما هادوك الشركة اللي كدويو معايا دابا. جاوبني السيهم النصاب، شنو قال لي؟ قال لك اسيدي ايا مرحبا كذا، شكرا حيت ثقتي فينا اللعيبات، شنو بغيتي مثلا بحال ال preuve ولا بحال الدليل؟ واش بغيتي تهضر مع ال manager ديالنا؟ ما عرفتش واش كانوا غادي يعطوني نهضر مع appel وكذا، غادي يكون شي هندي غالبا، فهمتي؟ hello hello، how are you doing today، فهمتي؟ غادي نعرفوا نصاب نقطع عليه ولا نكون عايرك. كون دويت معاه ودرتو في الفيديو والله طلع خريا ديال الضحك. قلت لهم ال preuve اللي بغيت هي انكم صيفطوا لي message في انستغرام ديالي بانستغرام ديالكم officiel ديال الشركه. هذه راه ما هذه كنت دارت صافي، راه غادي نصيفط لهم يوهانا لا لا، يوهانا عزيز عليا، صيفط لهم شحال ما بغاو الفلوس، حيت ما يمكنش يعني وصلني انستغرام message منهم من الشركة هي اللي عندهم ال followers وكذا وداك الشيء و vérifié اللعيبات، message في انستغرام ديالي صافي، راه باينة ديك الساعات ماشي نصابه. قال لك سيدي واسمع، هنا صافي فين امنت بالعكس. قال لك اسمح لينا بزاف على هاد اللعيبات هادو اللي طراو، حنا راه ما نقدروش ندخلوا الانستغرام حيت ال team ديال ال marketing واللي كنصيفطوا les emails ماشي هما ديال خوتنا الاخرين، و for some security reasons. كنظن شنو هما ال security reasons؟ قال لك حيت انستغرام ديالنا تهاكا 3 ايام هادي، تهاكا 3 ايام وما هو مهاكي. what، الا صيفطوا لي message في انستغرام غادي تهاكا ليهم انستغرام 3 ايام؟ كيفاش هادي؟ كيفاش؟ شنو هاد و à part هاد الهضرة اللي قال هادي كاملة في هاد الايميل، انا déjà خدمت مع الشركة هادي نفسها، déjà خدمت معاهم بصح وصيفطوا لي الحوايج ووصلوني ولبستهم وخرجت بهم وكذا. مشيت الايميل ديال داك ال manager الاخر، الدري اللي جاب لي الشركة الاخرى، هزيت الايميل صيفط لهم ايميل، قلت ليه وصلني واحد الايميل من عندكم، بغيت نعرف واش scam ولا بصح ال team ديالكم، ها هو الايميل، ها هما les screenshots، شكرا. هو يجاوبني قال لي scam، this is not our collaborative email، please don't believe it. صافي، جوج كلمات الصاد، عندي جوج كلمات، هذا نصب، ما تسيقش هذا الشيء. وانا نقول تعصب صراحه، النهار كامل وانا معصب حتى نحس براسي انني حمار، فهمتي؟ كنت عند تحيمر، ولكن الحمد لله ما صيفطش الفلوس. وشنو اخر طرا؟ قبل ما نطلق ال record الفيديو نبدا ال recorder، دخلت عند النصابه، شنو لقيتهم؟ كنت باغي نصيفط لهم شي message نطروليهم ولا شي لعيبه، شنو لقيتهم صيفطين ليا؟ هذا يلاه ساعة ساعة هذه باش وصل هذا الايميل. قال لك غادي نعرضوا عليك ال brand partner، غتولي انت هو ال partner ديال ال brand. وعن لا لا، كيخربقوا، كيزيدوا يطمعوك بدي بشي لعيبات كثر. ها شنو مصيفطوا ليا؟ شنو مصيفط ليا الدراري؟ شو مصيفط ليا؟ message فيه These are your packages sir، ها هو ال package ديالك، زعما راه صور لي ال package كي تيتليفرا. اجي نوريكم التصويره الدراري. مصيفط ليا هاد التصويره ديال هاد خونا هذا كي زعما راه سميتو. شنو درت انايا؟ مشيت لبنترست كتبت delivery package، entrée، طالع ليا نفس العامل، نفس زعما هذا خدام في كاع هادي صدفة ونفس التصويره، ها انت هاي نفس التصويره طالع عليا. صافي تاكدت انه نصب وتاكدت انه scam. بلاتي شنو والله الا خصني نجاوبهم وحق الرب، شنو نقول لهم الدراري؟ شنو نقول لهم؟ ولكن nice try، nice try يا خي نصاب، nice try. نصيفط ليها التصويره الدراري، nice try. ها هو التصويره اللي مصيفط ليا ديال livreur، صيفط ليه لتحت التصويره الاخرى. واش بان لكم في هادشي الخوت؟ تزقلنا ياك؟ كنت تمشي لنا 1000 درهم على والو. اللهم تمشي في القمر اخويا ولا اش؟